عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي قناة ملكة تمالينا، مرحبا بكم معايا اليوم هذا النهار من جديد. نتمنى تكونوا كلكم بخير في صحة جيدة. نتمنى ان شاء الله هذا الوباء يبعد علينا يا ربي، ونتمنى تكونوا نتوما كلكم على بال وراضين البال الصحة ديالكم ان شاء الله، لحقاش الصحة ديالنا راه ما عندناش ليها ثمن، ما عندنا ليها مثيل، راه كلشي عارف هادشي. الوغ ان شاء الله نبدا معكم اليوم. جبت لكم غادي ندير واحد الحساء غزال ان شاء الله صحي لهاد تقويه المناعه. الوغ غادي نبدا لكم مع المقادير ان شاء الله. كما كتشوفوا عندي هنا تومه، راس ديال التومه، قرفه عواد، والاطوال دو باديان، هي الباديانه كما كتشوفوا النجمه ديال الاطوال، ها هي ديال الباديان. وعندي هنا شويه السانوش منقي كما كتشوفوا سيداتي. عندي هنا الزعتر منقي حتى هو. وعندي هنايا سكنجبير طري كما كتشوفوا واضح، كيبغي شويه ما يجيناش مر سيداتي. وحب الرشاد حتى هو راه نقي ومنقي. واحد البصيله صغيره سيداتي كما كتشوفي غنديرها محكوكه شويه باش ما يجيناش الحساء مر، واللي بغى يزيد على حسب المذاق. وعندي سيداتي الشوفان، عندي هذا كنشريه في الباكيه، الشوفان الرقيق ها هو. وعندي مليحه، وعندي غادي ندورها ان شاء الله كما كتشوفوا بالحليب نيدو، كندير لها حليب نيدو والفرماج. بقاو معايا ان شاء الله نوريكم الطريقه ديال التحضير. شوفوا سيداتي راه درت الماء مغلي، واحد 2 لتر ديال الماء، وغندير فيه سيداتي زيت الزيتون، ما قلتهاش لكم ولكن كما كتشوفوا واحد 3 المعالق زيت الزيتون مزيان ليها زيت الزيتون. وغنزيد الملح على حسب الذوق كل واحد. ما ننساش بان عندي الفرماج مالح، واحد معلقه كبيره د الملحه. ولكن سيداتي تبعي معايا مراحل. عندي ديجا الماء غليان كما كتشوفي سيداتي. غادي نلوح كلشي، هاد البهارات اللي قلت لك، هاد الاعشاب وكلشي هما. وغادي نلوح هذيك البصيله الصغيره شويه، هي طلق لينا غير السما. بالنسبه اللي كيبغي البصله يديرها كثيره، انا عطيتكم سيداتي غير القياس ديالي، وانتم ديروا الاختيار ديالكم. صافي غنخليو هاد شويه يغلي ان شاء الله، غير شويه حنا ديجا عندنا الماء مغلي، غير يطلق هادشي عندي كامل، هاد الاعشاب وهادشي كامل اللي درت، وغنتلاقى معكم. شوفوا سيداتي غادي نديرو زلافه ونص 2 لتر ديال الماء. تبعي معايا سيداتي كتشوفي. ها هي الاولى، غنزيدو نص، حيت كيعقد هذا الشوفان. كنشري عدد الباكيه زوينت، هي لك اختيار سيداتي، تسمح لك الاختيار. ديري اللي بغيتي ديال العبار حتى هو مزيان غير يكون نقي. نزيدو سيداتي كما كتشوفي، ها هي شويه هكا نحرك، وغنخليو هاد الشوفان ديالنا يطيب. غنخليو هاد هكا هاد المعلقه الخشبيه على الكميله من الفوق. كلشي كيعرف هاد الرغبه باش حتى الا جات تغلي لينا ما طفيتش لينا الكميله. نتلاقاو ان شاء الله ملي طيب ونبغي ندوروها. شوفوا ها هي صافي طابت لينا، ودابا غندوروها ان شاء الله. ودابا غادي نلوحو هاد الفرماجات
كتشوفي سيداتي ولكن الاختيار سيداتي من الاحسن الا كان عندك حتى الله اكبر انا عندك مربع جبن حتى هو مزيان. غادي نحركوا هاد الفرماج تاعنا تيذوب شويه. حنا غنزيدوا الحليب. لكن سيداتي الاختيار بغيتي ما ديريش لا حليب لا فرماج ما ديريش. كاين هادي حساء شوربه زوينه يبغيوها الدراري الصغار والكبار. ان شاء الله بقاو معايا حتى طيب نقدمها لكم. تشوفوا غنحيد هذيك العود ديال القرفه وغادي نحيد حتى النجمه ديال الباديان باش ما كتفرتتش لينا. ندوروا واحد الدويره بحال هكا صافي. طابت لينا الحساء ديالنا شوف كتجي كريميه. باقي لينا الفرماج هنا ها هو ندوبوه مزيان صافي. ونحيدو هذيك النجمه ديال الباديان صافي ونحطوها بالصحه والراحه. ما تنساوش تجربوها زوينه. في هذا ضروري خصنا شي حاجه سخونه نشربوها ان شاء الله باش تبعد علينا هذا الوباء وهذا الشيء اللي كنمروا فيه المرحله. ايوا ما تنساونيش اعزائي احبابي اصدقائي اللي كنعرف اللي ما تنعرف. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الحساء ديالي. ها هي كما كتشوفوا بارطاجيو. نجمه الباديان ديالي حتى هي نحيدها مع عود القرفه وغنحيد الثانيه صافي. كما تغبي ما كيذوب لينا داك الفرماج كتجي كريميه. شوفوا مع هذوك الاعشاب زوينين صحيين. ها هي الثانيه صافي وغنطفي عليها وغنبقاو معايا. تبقاو معايا ان شاء الله. نوريكم فاش غنحطها دابا في الزليف ونتمنى لكم صحه جيده. مع السلامه الى وصفه قادمه ان شاء الله. كما كتشوفوا ها هي الكريميه. بسم الله خصكم تجربوها ان شاء الله. علاش لا. ما تساونيش حبابي اصدقائي بارطاجيو زوينه هاد الحساء في هاد الوباء. الله يبعدو علينا ان شاء الله بالصحه والراحه. الفيديو قادم ان شاء الله.